السلام عليكم البنات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم البنات جيت نشارك معكم هاد الاكلة اللي كتجي خفيفة وغزاله للغدا العشاء، غزاله غزاله. المهم بدلوا بها المرقه ولا باس. هنا كناخذوا القياس ديالنا اللي بغيتو. انا خديت ثلاثة البطاطات moyen، ما كبار ما صغار، ونقيتهم قطعتهم هكا des carreaux morceaux ودرتهم يتسلقوا. هنا ملي تسلقوا كيف ما شفتوا راني درت لهم معلقه صغيرة ديال الزبدة وشوية الابزار، وزدت عليهم هنا الروز مسلوق، وضروري من الملحة، كنسلقوا بطاطا بالملحه، وخلطت مزيان mélangé تها، كتجي غزاله. هاد الروز كيزيد شوية في ديك البطاطا وكيجي فيه واحد الحروشيه في الداخل ديال الروز. هنا خديت الدنجال كيف ما كتشوفوا، الدنجال نقيته، خديت ثلاثة دنجالات كبارات ونقيتهم، ودرت الفلفله حلوة وحمراء وخضراء، قطعتهم ها هما درتهم في la hachoir، والقرعه courgette حتى هي كديروها في la hachoir. انا الا بغيتو تحكوها حكوها، ملي ما بغاش يديرها في كلشي. انا درتو في la hachoir صراحه، الا سميتو الدنجال هو اللي درتو كاروات، وكنصوطيهم مزيان في سميتو في المقله حتى كي ولا شي طنجره حتى كنحسو بهم طابو. كندير لهم واحد شوية ديال الماء، شي جوج المعالق ديال الماء. هنا زدت عليهم سميتو خيزو حتى هو يا هاشيتو، والبصله مهاشيه كيف ما كتشوفوا، درت فيها واحد المعلقة صغيرة ديال الهريسه حارة اللي بغاها من ديك الهريسه اللي كنت صاوبت، راكم شفتوها عندي في الفيديو السابق. درت منها معلقه، واخا راجلي قال لي جات حارة، ولكن لما كانت حارة بنينه ما كتكالش، انا كيعجبني الحار. المهم نتوما عندكم الدراري الصغار شي حاجة ما تخدموهاش. هنا قطعت القزبر ومعدنوس حتى هويا قطعته مزيان ودرتو، وعاد زدت عليها التوابل، ضروري ما تزيدوا التوابل والملحه. وهنا كنشحروها بشوية ديال الزيت تحطوا عليها شي تغطيوها باش كتعرق وطيب دغيا بلا ما تبقاو تحركوا داكشي. المهم هنا راه قليتها هي الاولى، صوتيتو مزيان تحسيت بها طابت. هذه كتجي بنينه بنينه وكتجي لذيذة، عرفتوا والله ما تشبعوا منها، والله الا عجباتني انا بعدا. كاينه باش نقول لكم واحد الحاجة، يومين وانا كناكلو فيها، تغدينا منها وتعشينا منها وشاط. ولكن راها تبارك الله ثلاثة البطاطات وثلاثة الدنجالات وشي ثلاثة الفلفلات تا هما، ودرت ثلاثة البصلات ماشي كبار، moyen، ما كبار ما صغار. المهم راه خرجت ليا تبارك الله طورطه كبيرة في واحد لاطه كبيرة. هنا درت الكركم، دابا تشحرتها مزيان، عديت درت التوابل، درت الكركم، درت البزار، درت هنايا سميتو الثومه محكوكه كيف ما شفتوا. اللي عنده الثومه يابسة يديرها، انا ما عنديش الثومه يابسة، راني درت الثومه خضراء وحكيتها. ايوا كديروا شوية التحميره. المهم الكمون اللي كتكثروا ليها الكمون، كتجيب الكمون زوينة. هنا زدتها شوية الملحة، حيت درت الملحة غير في بطاطا تسلقات بالملحه، والروز هو تسلق بالملحه صافي. الروز راه كتاخذ غير شي ربع كاس. انا داك الروز اللي درت والله العظيم كان عندي شايط ليا من العشاء، كنت مطيباه بالحليب، فهمتوا؟ درت الروز بالحليب وشاط ليا داك الروز، شديته وزدته في البطاطا، وحتى حاجة ما تضيعوها، راه جا بنين وجا غزال طيب بالحليب تبارك الله، خاتر وزوين. ولوحوه الله راه بحال طيبتيه بالحليب بحال طيبتيه بالماء، بحال سلقتيه. تاخدي شي ربيع كاس وكتسلقيه، ولا ثلاثة المعالقات كتسلقيهم، وكتزيدي مع ديك البطاطا اللي سلقتي. كتخلي بطاطا بوحدها ديريها تدخليها. ملي درناها راه ما فكرتكمش، ملي خلطتها مزيان زدت عليها واحد ثلاثة المعالق من هنا من هاد الخضرة اللي طايبه ومشحره طابت وتشحرات مزيان داكشي. عاد زيت منها ثلاثة المعالق كبار ولا 4، كتخلطوها مع ديك البطاطا مزيان وكتدخلوها للثلاجه تبرد باش كتشد في راسها، باش كتخدموها كيف ما بغيتو. هنا كيف ما شفتوا شوفوا الخضرة راه هي نشفات، شوف في الماء ما بقاش فيها الماء. شوف كنعري لكم القاع ديال المقله باش تشوفوا الخضرة راه نشفات، ما تخليوهاش بالماء ديالها تجيكم مصديه بالماء. ها هي دابا طابت، غنطفيو عليها نحيدها. هنا خديت بطاط مطيشه، يا ربي اسمح لي، مطيشه هنا. خديت شي 4 المطيشات، طحنتهم في la hachoir ودرتهم يطيبوا، وزدت عليهم 3 المعالق ديال سميتو ديال مطيشه ديال الحك، وزدت عليهم واحد الضرس ديال الثومه كبير حكيتو حتى هو. وهنا خديت ديك البطاطا اللي قلت لكم شفتوا، زدت عليها 3 ديال المعالق ديال الخضرة اللي طيبنا صوتيناها. نزيدو على هاد البطاطا والروز وكنحركوها مزيان. ها هي ملي تحركات دابا درت ليها واحد البلاستيكه ودخلتها للفريغو بين ما بديت نخدم. هنا خديت اللاطه ديالي كيف ما شفتوا، سرحت فيها داك la sauce هنايا في القاع ديالها. لاطه راه كبيرة تبارك الله، شوفوا قداش هي. سرحت فيها la sauce ديال، ماشي كامل تاخذوه، ماشي تاخذوا la sauce كامل، كتاخذوها شوية القياس اللي قدكم في القاع ديال سميتو ديال اللاطه. وعاد تبداو تهزوا الخضرة، خذوا النص ديال الخضرة وسيبوه هنايا مع فوق من البطاطا. كنبداو نديرو طاج ب les étages. هنا بحال درت الطاج ديال المطيشه لتحت وزدت عليه ديال الخضار الفوق، سرحته مزيان كيف ما شفتوا. ها هو يا كنسرحوه مزيان في اللاطه ونقادوه. وهاد الخضرة راني درت فيها 4 الفصوص ديال الثوم باش كتجيكم زوينة. 4 الفصوص ديال الثوم كبار حكيتهم ودرتهم هنا. بطاطا بقيت كنقرصها بحال الخبيزات في يديا، بحال كتكوري غريبة كتقرصيها، وكحطيت وحده حدا وحده، وحده حدا وحده حدا وحده حتى الاخر عاد لاصقتهم مع بعضياتهم. وبديت كنسد هاد البلايص اللي خاويين ما مغطيينش. بحال درنا طبقه ديال المطيشه la sauce مطيشه، ودرنا طبقه ديال الخضار فوق منه، وزدنا فوق منه طبقه اخرى ديال ديك البطاطا. ديك البطاطا راني درتها كاملة طبقه كلها، ها هي كيف ما شفتوا. غنزيد فوق منها la sauce ديال المطيشه، ها هو la sauce ديال المطيشه غنزيدوه فوق منها. ملي نزيدو على هاد la sauce ديال المطيشه غنزيدو عليها الخضار الاخرى اللي باقا عندنا، هذاك النص ديال الخضار اللي كنا مصوتين وبقى عندنا هو اللي غنزيدوه من الفوق، كنفرشوه حتى هو من الفوق. ها هو فرشناه وكنسرحوه مزيان بالمقله من الفوق كيف ما شفتوا. هاد الاكلة كتجي خفيفة وكتجي غزاله وبنينه وزوينه والله العظيم، جربوها ما غتستغناوش عليها، راه كتل الغدا كتشبع في الغدا وكلشي. هنا راني درت فوق منها الفرماج مربع، سرحته كله وغطيتها بالفرماج مربع. كيف ما كتشوفوا هذا الفرماج كيبان لكم صفر، هذا كان عندي في الفريغو، والبيض كان عندي يلا شريته طري، سرحته فوق منها وحكيت حكوا عليها فوق منها la dinde او لا lanichon. انا درت فوق منها lanichon. دابا ها هي باقا باردة وقطع طابت، دخلتها الفران وطابت، قطعت لكم باش تشوفوا. ولكن لا تتخليوها حتى تبرد باش ال morceaux ات ديالها كيتهزوا بحال الطروفه ديال الكيكه. المهم ديروا abonner وديروا j'aime وما تبخلوش علينا، وشكرا لكم بزاف ومرحبا بكم في فيديو قادم ان شاء الله.